Bonsoir tout le monde. Donc après les vidéos précédentes, les outils de base pour établir un avant-maîtrise. Après, des vidéos على les mémoires, على le décompte provisoire et définitif, la vérification des maîtrises, etc. Après, une vidéo spéciale على les types de devis descriptif et devis quantitatif ainsi que les devis estimatifs. Donc, cette la vidéo ديال اليوم غنهضروا على le CPS. Donc, c'est quoi le CPS? C'est le cahier de prescription spéciale. Donc, le cahier de prescription spéciale, ça sert de base pour la passation de marché. Donc, الصفقة باش ندوزو مشروع لواحد المقاول خصو ضروري يعمر الوثائق ديال المارشي. من بين هاد المسائل اللي كيكونستيتيو لو مارشي كاين لو سي بي اس, le cahier de prescription spéciale. Donc le marché c'est un contrat entre le maître d'ouvrage et l'entrepreneur. Donc le marché صفقة واحد المعاهدة بين صاحب المشروع وبين المقاول. Bien sûr, le مقاول يقدر يكون personne physique ou la morale. Une personne physique c'est une personne qui travaille pour son propre compte. Tandis que ملي كنهضروا على une personne morale كنهضروا على une entreprise, une société ou là un organisme. Le maître d'ouvrage, bien sûr, que ce soit privé ou public. Donc le CPS tout simplement هو اللي كيلخص هذه المعاهدة هذه اللي كيلخص الكونترا بين le maître d'ouvrage et l'entrepreneur. Donc le CPS هو اللي كيحيط على مجموعة ديال الحيتيات ديال المارشي. جميع البنود اللي خصها تكون منظمه ديك العلاقه بين المقاول والانتربرونور بين المقاول والميتر دوفراج بيان سور بالتدخل يعني بالانترفونسيون وبالانترميدير ديال اللي هو لو ميتر دوفر. دونك شنو كيكون في هذا لو سي بي اس ولا شنو هو لو رول ديالو؟ Donc, قبل ما نهضروا على لي 4 بارتي كونستيتيونت لو كاي دو بريسكريبسيون سبيسيال غنهضروا على لاك دونجاجمون. اول وثيقه هي كتلصق في لو سي بي اس في لا بروميير باج. لاك دونجاجمون او عقد الالتزام اللي كيلتزم فيه المقاول باش انه يسالي لو بروجي في ان سيغتان ديلي واحد الاجل محدد بان سيغتان مونطون يعني بواحد العدد ديال الفلوس اللي هو اقترحوا في لو سي بي اس في البوردورو اولا اللي اقترحوا في المارشي باش يشد به الصفقه. بيان سور كيعلن على انه غيحترم لي ديلي, كيعلن في لاك دونجاجمون بانه قرا جميع المسائل اللي كاينين في السي بي اس وجميع البنود اللي كاينين ومتفاهم على لو ديلي كيصرح بداك لو مونطون اللي ديجا كاتبو اون شيفر بالارقام كيعاود يصرح به اون لتر بالاحرف يعني كيترجم داك لو مونطون الفلوس كيترجمو اون لتر يعني arrêter le présent de vie ou là le présent bordereau à la somme de tel. Après, nous avons les constituantes ديال le CPS, le cahier de prescription spécial. Donc la première, il y a 4 parties. Donc on a droit à la partie administrative, la partie technique, la partie descriptive, on a droit à le bordereau des prix et détails estimatifs. Donc la première partie, il y a la partie administrative, ou ce qu'on appelle le CBD, le CPD, le cahier de prescription diverses. Donc le cahier de prescription diverses, c'est un cahier, c'est la partie qui contient les clauses administratives. جميع البنود الإدارية اللي كتنظم العلاقة بين المقاول وبين الميتر دوفراج. باش ملي كيكون شي مشكل إداري كنرجعوا لديك لا بارتي اللي هي الإدارية في السي بي اس باش نعالجوا المشكل. دونك كما سميتهم بنود اداريه دي كلوز ادمينستراتيف دونك كتحمل كل ما هو اداري. دونك اولا كيكون باغ اكزومبل في هاد لي كلوز ادمينستراتيف كيكون مثلا لوبجي دو مارشي لو تيتر ديالو هاد لو بروجي سير ا كوا il s'agit de quoi العنوان ديال البروجي لو تيتر ديالو واش كونستركسيون دان اوبيتال كونستركسيون دان كوليج كونستركسيون دان ليسي ايتترا. لا كونسيستونس دي ترافو واش هاد المارشي فيه غير الكروز اوفر ولا فيه لون اونيك يعني فيه الكروز اوفر وفيه la finition, les pièces constitutives de marché, الوثائق كاع اللي كتنظم المارشي, les dossiers, etc. Donc les références, منين كنجيبو هاد لي كلوز المراجع واش سي سي ار جي واش سي ام بي لو كود دو مارشي بوبليك etc.
في لا بارتي ادمينستراتيف دو سي بي اس نقدروا نلقاو باغ اكزومبل لا سوتريتونس، يعني داك المقاول ملي كيشد الخدمه وما كيكونوش عنده حريفيه كتار ولا حريفيه معينين باش يدير واحد الخدمه معينه كيلكونك، كيجيب واحد المقاول اخر صغر منه ولا تاشرون كيعطيه العطاش ولا كيعطيه لا سوتريتونس، يعني كيدوز ليه الخدمه. دونك البنود الاداريه كتنظم كيفاش يدوز ليه الخدمه وشنو هما الواجبات اللي كتلزمو. لا كوسيون بروفيزوار لا كوسيون ديفينيتيف، يعني الضمانه المؤقته والضمانه النهائيه حتى هي كتحدد في شحال في البورسونتاج ولا في ان مونطون فورفيتير ولا كوا بالضبط. لا روتينو دو غارونتي، ديك لا روتينو دو غارونتي اللي كنحيدو من الديكونت، واش 10% واش بورسونتاج اخر اكسيتيرا. دونك لا بروفيزيونمون دو شونتي، يعني السلعه اللي كنجيبوها ونحطوها كيفاش خصها تنظم، كيفاش خص تكون لانستالاسيون دو شونتي، كيفاش خص تكون لا سيكوريتي، لاكسي ديال لي فييكول، لاكسي ديال لي زانترفونون، لي بيرو دو ريونيون اكسيتيرا. دونك كيفاش خص تنظم الشونتي، كيفاش تنظم لا سيكوريتي ديالو و لانستالاسيون ديالو جلوبال. دونك لي فري ديال شي حاجه مثلا تخسرات في الشونتي شكون غيتكلف بهم. لا ريسيبسيون بروفيزوار كيفاش خصها دار، لو مود دو بيمون الطريقه باش غنخلصوا لونتربرونور، واش على حساب لافونسمون، واش على حساب لو ديكونت ديال لي ميتر دي ميموار اكسيتيرا. عاوتاني لا ريفيزيون دي بري، كنعرفوا بانه الاثمنه كدار لهم المراجعه لانه الثمنات باش خدا المقاول في الشهر الاولاني راه الثمنات راه كيتبدلوا، راه الثمن ديال السيما كيطلع، الثمن ديال الحديد كيطلع. دونك المارشي لوغسكو لا ديغي دي باس 6 موا اوتوماتيكمون كتكون واحد لا ريفيزيون دي بري. دونك اونكا غتكون هاد لا ريفيزيون في السي بي اس في لا بارتي ادمينستراتيف خصو يعطينا ديك لا فورمول، خصو يعطينا ديك لا فراز ماتيماتيك باش نقادو لا ريفيزيون، باش نقادو لا ريفيزيون دي بري. كيكونوا مثلا العقوبات على التاخير، مثلا لي زانديميتي على لي بيناليتي كتسميو لي بيناليتي دو روتار، لانه لونتربرونور خصو يحترم ان ديلي. دونك لو سي بي اس في لا بارتي ادمينستراتيف كيحدد هاد لو مونطون ديال العقوبه، النسبه المئويه ولا النسبه في الالف اللي خصها تكون عقوبه على كل نهار ديال التاخير. دونك مجموعه ديال المسائل ديال لي زوبليغاسيون ديال لونتربرونور ولي دغوا ديالو، لي زوبليغاسيون اوسي ديال الميتر دوفراج ولا الحقوق ديالو لي دغوا ديالو خصهم يداروا في هاد لا بارتي الاولى في السي بي اس، في كاين بريسكريبسيون سبيسيال اللي كتسمى لا بارتي دي كلوز administrative ولا لو كاي دي بريسكريبسيون ديفيرس. ابري لا دوزيام بارتي في السي بي اس كتكون هي لا بارتي تكنيك. دونك هاد لا بارتي تكنيك اش كيكون في لا بارتي تكنيك؟ كيكون لا بروفونونس اي لا كاليتي ديال لي ماتيريو. دونك لي ماتيريو باش غنخدموا لو صاب لي غرافي منين غنجيبهم، واش نقدروا نخدموا بالصابل دو ميغا ولا بالصابل دواد ولا بالصابل كارير اكسيتيرا. دونك لو تيب في لابروفيزيونمون دي ماتيريو، اش من تيب دي ماتيريو باش غادي نخدموا. كتكون مثلا بلونطاسيون دي زوفراج كيفاش خصها تكون، لي تيراسمون كيفاش تكون الخدمه ديالهم. لي زوفراج اون بيطون كيعطينا مثلا في لابارتي تكنيك كيعطينا لي دوزاج، باسكو لي بيطون فيهم لي تيب، راه البيطون دو بروبروتي ماشي هو الكرو بيطون، ماشي هو البيطون ارمي اكسيتيرا. دونك كل تيب دو بيطون غنخدموه كيكون سو فورم دان طابلو دي دوزاج كيكون في لابارتي تكنيك. كيعطيك مثلا لو بيطون نيميرو 1 فيه مثلا 150 في الدوزاج ديال السيما، وفي لو صابل 450 اكسيتيرا. البيطون ارمي مثلا البيطون نيميرو 5 يقدر يعطيك 350 كيلوغرام بار متر كوب ديال السيمون، ويعطيك مثلا في لو صابل 350 لتر، ويعطيك في الكرافيت 5 sur 15 350 و 15 sur 25 يعطيك 500 او لا 700 اكسيتيرا. دونك شاك تيب دو بيطون كيعطيك المقادير ديالو، كيعطيك لو دوزاج، شحال غنديرو ديال السيمون، شحال غنديرو ديال الصابل، شحال غنديرو ديال الكرافيت، وشحال غنديرو ديال لو دو كاشاج. لي مورتي حتى هما راه كاين المورتي ميغر، كاين المورتي نورمال، كاين المورتي غرا اكسيتيرا. دونك كيكون عاوتاني الطابلو دي دوزاج دي مورتي ديال البغي باش غنخدمو لي زوندوي ديالنا. المورتي نيميرو 1 شحال فيه، المورتي نيميرو 2 اكسيتيرا. دونك حتى حاجه ما تبقى مرتجله، ما يكونش عندنا الارتجال في الخدمه، ما تكونش لامبروفيزاسيون، ماشي المقاول يدير اي حاجه عجباه. دونك لو كوتي ادمينستراتيف راه كيفرض عليه مجموعه ديال المسائل الاداريه، ولا بارتي تكنيك راه كتفرض عليه كيفاش غيخدم لي زوفراج ديالو، كيفاش غيخدم لي دوزاج و لي كوتي تكنيك اكسيتيرا.
Donc la première partie هي ديال la partie administrative, la deuxième partie ديال les prescriptions techniques, la troisième partie. La troisième partie c'est presque شرحناها في la vidéo précédente فاش هضرنا على le devis descriptif. Donc la troisième partie هي la description des ouvrages. La troisième partie ça sert à compléter les plans parce que les plans ما كافيينش باش نعرفوا الصوره الحقيقيه باش نديروا المشروع وباش نبنيو مجموعه ديال الاجزاء ديالو. دونك كيجي لو دوفي ديسكريبتيف بور كومبليتي هذه الخدمه هذه وباش يعطينا الصوره الحقيقيه باش كل حاجه في الباتيمون كيفاش خصها دار كسوسوا في الغروزوفر او لا في لا فينيسيون. دونك اي حاجه ما لقيناش لو ديتاي ديالها في لو بلون، اي حاجه ما فهمناش كيفاش دار، خصنا نمشيو لا تروازيام بارتي في لو كاي دو بريسكريبسيون سبيسيال اللي هي لو دوفي دي ديسكريبتيف. بيان سور كنا ديجا قلنا بانه لو ديفي ديسكريبتيف كيعطيك لا ميثود ديكزيكسيون ديال لي زوفراج، كيعطيك لي زوفراج اللي داخلين في لو بري، كيقول لك مثلا البري ديال البيطون د المتر كوب راه داخل فيه البيطون، داخل فيه الكوفراج ديالو، داخل فيه الديكوفراج، توت جيستيون ايتترا، وكيعطيك اي حاجه كيفاش تبنيها. ثالث حاجه كيعطيك لونيتي دو ميزوراج، هي لونيتي باش غتخلص المقاول في داك لوفراج. دونك هادو لي 3 بارتي في لو سي بي اس. لا بارتي الرابعه هي البوردورو دي بري، هي داك الطابلو فاش كيكونوا لي كونطوتي موجودين وجدهم هذاك اللي دار لو سي بي اس اللي هو غالبا كيكون الميتر دوفر اللي غيدير سويفي البروجي ابري. دونك كيجي المقاول كيعمر غير لا بارتي اللي فيها لي بري يونيتير. هادشي اونكا كان المارشي بلي بري يونيتير باسكو بارفوا يقدر يكون المارشي ابري جلوبال او لا ابري فورفيتير، مي غالبا كنديروا لي بري يونيتير. دونك ريكابيتولاسيون اون ريبيت. دونك لو سي بي اس سي لا بيس كونتراكtuelle بين لو ميتر دوفراج او l'entrepreneur. Ça sert de base à passation de marché. Le maître d'ouvrage باش يعطي الصفقه للمقاول باش يبني ليه المشروع ديالو. هاد لو سي بي اس ضروري لانه اي مشكل وقع سواء كان اداري او لا تقني او لا في الطريقه في لي مالفاسون ديال لي زوفراج، خص يكون عندنا واحد لو دوكومون دو باز اللي نرجعوا ليه، خص يكون عندنا واحد الكاي دو شارج، واحد دفتر التحملات، وهاد دفتر التحملات هو لو كاي دو بريسكريبسيون سبيسيال اللي كينظم هاد العلاقه هادي. هو داير بحال الشكل ديال المعاهده فيها جميع البنود نوار سور بلون، كل حاجه مشروحه. لي بارتي ديال لو سي بي اس. دونك من بعد لاكت دونجاجمون كاينه لا بارتي ادمينستراتيف اللي فيها لي كلوز ادمينستراتيف، جميع البنود الاداريه متعلقين بالواجبات وداكشي اللي خصو المقاول باردون، العقوبات اللي الا دار تاخير على لي طرافو، السيكوريتي الشونتي كيفاش خص يديرها، الطريقه باش غيتخلص، الطريقه باش غدير لا ريفيزيون دي بري ايتترا. دوزيامون لا بارتي تكنيك اللي فيها جموع الامور التقنيه اللي فيها غالبا كنتلاقاو منين كنجيبوا الماتيريال دو كونستركسيون، كيفاش خص يكون الكوفراج، باش من ماركه ديال الخشب غنخدموا لا من ويزري ايتترا، كيفاش غيتخدموا لي كوش ديال لا بانتور الى اخره. لي دوزاج بيان سور هضرنا عليهم. لا بارتي ديسكريبتيف هضرنا عليها في لا فيديو بريسيدونت، عاود هضرنا عليها انها لا تروازيام بارتي في الكاي دو بريسكريبسيون سبيسيال qui sert à compléter les plans et à décrire tous les travaux à réaliser sans laisser aucune marge d'improvisation à l'entrepreneur. يعني كنوصفوا مزيان لي طرافو باش ما يبداش المقاول يبدا يقدر ويبدا يرتجل في لي طرافو ديالو. الى كاتريام بارتي هي لو بوردورو دي بري ديتاي استيماتيف اللي كيعمر عليها المقاول الاثمنه ديالو. دونك درنا دي فيديو على لي زوتي دو باز، لا فوميتري، لي ميموار، لي ميتري فيريفيكاسيون اي دي كونت، درنا فيديو على لي تيب دي دوفي، دابا درنا فيديو على لو كاي دو بريسكريبسيون سبيسيال. حطوا لي كومونتير ديالكم، حطوا لي كيسيون ديالكم، ان شاء الله لا فيديو اللي غتجي بيان سور غنتبعوا الكور، غنتبعوا الموديول وغنهضروا على لو كود اي لو مود دو ميتري، وغنهضروا على لي زاكت دو ميتري، شنو هما كاع لي طاش اللي كيدير لي ميترور من غير لو ميزوراج. ا بيانتو.